السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يسعد مساكم، كيف حالكم يا جماعة؟ إلي فترة ما نزلت فيديوهات، أنا كل جمعة بنزل، امبارح كنا معزومين وما نزلناش. المهم عجلنا وخبزت، عجنت من غير شر أولادي مش هون، يعني ما فيش حدا يصور لي، تاخذونيش بالكم، وأنا عندي أعصاب بغيت أصور فيها وخربت. هاي عجنت وخبزت وبدي هيو برد، في حتى في إشي سخن، هيو في إشي شوي ساخن. بدي أضب لي كم رغيف في الفريزر، والباقي إيش وين بحطه؟ بحطه تحت بناكل منه. أنا والله في الشتاء ما بحط الخبز في الفريزر كتير. شايفين يا جماعة الخير، نصه قمح ونصه شو اسمه، وإن شاء الله بس أخبز مرة الجاي أنا بدي أنزل، يعني بدي وأنا بعجن، ما أنتوا شفتوا كم من مرة أنا عجنت معاكم، ما شاء الله العجين كم بيجي. شوفوا بسم الله ما شاء الله، خفيف ظريف. حطيت عليه معلقتين خل، على فكرة هذا الخل اللي بيعمل فيه هيك حرق تحروق هيك، ولا مش الخميرة، الخل، عشان أنا المية كانت فاترة مش كتير، شايفين؟ يعني محروق، أنا مش محروق، بدهم ياكلوه. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني مش أول مرة أنا يا جماعة الخير الخبز هي أنا إيش بدي أجيب أضبه. الحمد لله خلصت، والله جهدت حيل، والله إني دين الحمد لله تعبانين أصلا، أحسن من المشترى ب1500 مرة. أنا عندي بلايز مثلا تعبانات ونظاف كويسات، بكبكبهن، مش شغلات عملت بنطلونات رجلين بعملهم للشو اسمه. ويا جماعة هينا كمان شو طلعت بالفرن، بدي ايش بالفرن شغال. هي دجاجة وشوية، يعني تقريبا يمكن دجاجة ونص هيك. قلت بدي ايش ابهرهم معاكم. حطيت هي انا سماق، حتة زيت. والله ما بحب اسوي الاشي الا بايدي، بلا كلام فاضي يا جماعة. حطيت رشة كاري، لا يا ربي عشان ما حطيتش كاري عشان اكون سادة، بابريكا مدخنة، وحطيت رشة سماق ورشة ملح ورشة زنجبيل، وبدي احط يا جماعة الخير رشة قهوة، شايفين؟ قهوة سادة. شو يا جماعة قولوا شو يا ام مؤمن اللي بخلي هيك الدجاج يطلعوا مقمرين ومحمرين وطعم لذيذ؟ حطي رشة قهوة سادة، ها رشة مش كمشة، رشة ها. وبقلبهم بشقلبهم بقلبهم، وبدي احطهم على نار هادية في الفرن. وبدي اعمل معاكم والله ما انا عارفه شو بدي اعمل، عشان في خبز بديش اكتر، بديش اعمل فاصوليا. والله العظيم ما بتزبط من غير رز، لن تزبط، ما بتفرق، ما بتزبطش معانا في الدار. وين بقية البهارات؟ والله العظيم قلت لكم رشة قهوة صغيرة، يعني شيء بسيط للتخيير، للطعم، للون، لكل شيء. ايوه، وانا بلا كلام فاضي، انا اللي بده يحكي يحكي. احنا دينا متغسلات 1500 مرة، قلبيهم شقلبي يا جماعة. انا الدجاج بحطش عليه مي، شايفين هذا الدجاج هي ميته فيه. حطيت حتة زيت، حتة زيت بذري، حتة زيت بلدي، المهم والسلام. شايفين سفينة الدجاج كيف بعملها؟ الناس بحبوا هيك، كل واحد منهم هالولاد بحبوا شكل. اخ يما يا حبيبتي، شو مالك يا ام مؤمن؟ والله العظيم اني الواحد ما عارف شو بده يقول. الغدة موتتني، موجوعة ما واوا والله، واني واوا واوا من الغدة واوا. الحمد لله يا رب. اللي يا جماعة معاه غدة أو بسمع عنها شو دواها غير الحبوب؟ والله إني باخذ حبوب إلي 15 سنة. عمر ابني هي عمر ابني ما شاء الله رب العالمين زلمة. شايفين يا جماعة الخير، هي صينية الدجاج جهزتها، شو بدك تحط عليها الحين؟ ده ألفها بقسطير والفرن شغال، لأن هي خلصت خبز. ها وديت ابني جاب لي فاصوليا، ها هذا الفاصوليا بدي أقمعها وطبخ لنا منها شوية، والباقي بدي أحط طبخة في الثلاجة. أنا أولادي بيحبوها الفاصوليا اللي زي هيك، أما هذيك الفاصوليا اللي بتبقبق مي وهذا الكبيرة لا. هي أنا بدي أجيبها أقطعها وأحط الدجاج في الفرن وبرجع لكم. رجعت يا جماعة الخير أكمل معاكم الفيديو. بلشنا؟ رجعت أكمل معاكم الفيديو. هي شايفين يا جماعة الخير الفاصوليا، قلت لكم أنا بفرز طبخة، طبخنا طبخة فيش أكياس صغار، خلصوا الأكياس مشيت الوقت الحمد لله. يا جماعة هاي الدجاج المؤمن يا أختي قلت مع خبز بتاكل، مع كل شيء بتاكل. أما أنا اليوم ما الله تعب على الخبز، ما بستاهل يا جماعة الخير إنكم. وهي الفاصوليا ها الله. الله يا ام من الله. شوف عسل عسل عسل. انا بدي احط، بدي احط، مش طول الفيديو كثير، بدي اياكم يا جماعة الخير تشوفوا لي هالرز. الله، كل ما وقفت على الغاز بتطبخ يا جماعة. شوفوا هالرز، يعني الواحد بدوش يحكي، مش جاي على باله يحكي. هذا الرز اللي بتاكل. شوفوا ما شاء الله، wow wow wow. ولا الدجاج، قلت لكم جربوا الدجاج وحطوا معاهم ايش، رشة وحدة بطرف، يعني شو احكي لكم، شوية اللهم صل وسلم على رسول الله، عليك الصلاة والسلام يا رسول الله. رشة قهوة سادة، رشة واحدة بس، وشوفوا الطعم اللذي. شايفين؟ الله، يعني اشي ناهي من الاخر. هذا بدنا نحطه هاد. هي الفاصوليا والرز والدجاج. شوفوا يا جماعة الخير، المؤمن اكل المؤمن. الله، اشي ناهي، اشي ناهي. أمانة الله لا تنسوا الشكوى. ما يعني الخبز، عجنت وخبزت وبعدين رجعت طبخت، يعني والله يعني هذا الأكل لليوم وبكرة. وإن شاء الله إنه بيعجبكم يا جماعة الخير الفيديو، وأشوفكم على خير. ولا تنسوا تشتركوا في قناتي على التيك توك وعلى اليوتيوب، ومعاكم أم مؤمن، وإن شاء الله بفيديو جديد إن شاء الله رب العالمين. شوفوا هالفاصوليا عسل عسل علي النعمة يا جماعة الخير. الله، حطيت معاها سفاين دجاج، شايفين؟ يعني حطيت وحدي، طلع كيف لحالها تفتفتت ما شاء الله. طلع. وإن شاء الله إنه بيعجبكم الفيديو، وأشوفكم على خير، وتفضلوا معانا يا جماعة الخير. إشي ناهي من الآخر، يعني مش كلام في الهوا والله. شوفوا الرز، شوفوا الرز، شوفوا، شوفوا ها، كود مخبص، كود مكسر، كود يعني بلا ما أخذي في شغلة حبة مكسورة. طلع. أشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.